دابا احمد جيت عندك. الشباب، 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 الشابات، حضيو راسكم من هاد البلية هادي البوفه اللي كانت في مدينة طنجه وكانت في الشمال بالضبط، كثرة في 94، 95، 96. ولنا في الدائرة ولينا تلقاوها حتى في الداخل، هي في مدينة الدار البيضاء كلها النواحي. في الاعلام راه قبطوا 15 البزناز من بنت من خرجت الضجة في الاعلام ديال بوفا، قبطوا 15 البزناز ديال بوفا في كازا. دخلوا الاعلان تشوفوا. انت جلستي، لا، نشوفوا هاد البوفا، شكون هي البوفا؟ دابا الناس ما عارفينش، ربما الاباء عارفين الجوان، عارفين السبسي، عارفين ماحيه، عارفين هادشي اللي شاف la génération اللي عشتيها وعشناها، ولكن كاين دابا هاد البوفا راه خص الاب واخا يلقاها راه ما يعرفهاش. اذا شكون هي؟ بابا علي، انت عاشرتي ناس استعملوا البوفا؟ شفتيهم؟ في طنجة. في طنجة شفتيهم؟ طنجة في 94. شكون هي البوفا وكي دايرة باش حتى الاباء كيدير تعرف بين ولدك تيستعمل البوفا؟ هي كتتكون من الغبرة البيضاء، واحد الكمية شويه. الغبرة البيضاء كدير 16 ريال للغرام، هي كتولي ما كتقدش على الغبرة البيضاء، كتولي ديها بواحد 2400 حتى 100 درهم. تيشاركوا الدراري، كيديروا فيها تقريبا شي 6 خطرات ولا 8 خطرات اللي كيجبدوها، كيضربوها في القرعه. كل واحد كيدير يذوبها، كذب عليكم كذاب، كيديرها بالبيبا ويذوبها مباشرة بال nickelage ويجبد. كاين اللي كيجبدها بالستيلو بالقرعه، وكاينه قرعتها بالضبط، تيخشي ديك الطوبه هي مع الصودا كتيبس، فهمتيني؟ وكيزيدوا لها التخلاط، شوفوا باش يخلطوها، واش بالسيليسيون، واش بالصودا، واش بالبلج، شي تيقول لك بالبزق الحلوف، ان الكيماوي خطر السم، فهمتيني؟ باش تتخلط. مازال الاخرى الغبرة البيضاء هي تتهلك، هي تعمل كريستال هذيك، يديروا منها واحد الكمية خطر وتيديروا فيها حتى القرقوبي. ان علاش؟ ان ما بقاتش تشفر تولي تشفر، ما بقاتش دابس تولي دابس، باش يزيغوا الدراري. وفي الليسيات ما كايناش، في الليسيات ولاني في القهاوي ديال الليسيات. كاين واحد القهاوي تيقولوا لهم قهاوي حزب الشياطين، هذا تعرفوه الشباب، واحد القهاوي à part. اما الليسيات كاينين brigade اختصاصي ديال الليسيات في الوقود ديال الدخول والخروج، راه كيشوفوهم كامل في المدارس، لا ابتدائية ولا ال collège ولا كل شيء، يكونوا البوليس. اذا حيدوهم البوليس من تما. ولكن القهاوي، القهاوي ديال اذا هذا المنبر تنتمناو نشوفوا، تنتمناو حتى الاجهزة الامنية انه حتى الاباء، راه ربما انت ما عارفش بين كاين واحد القهاوي. وهذا فكرني في اسبانيا، في سيفيا، كاين بعض المقاهي اللي كنت شفتهم انا ديال الناس الهيبي، ناس يعيشوا مع حيوانات. هادو عندنا في المغرب. اذا هذه الظاهرة راه دخلت، راه كاين دابا في اسبانيا، في ماكارينا في سيفيا، كاين قهاوي اللي des Espagnols، بنات صغار كبار، حيدوا من هذا المجتمع، ولاو عايشين في واحد المجتمع غريب. اخر. ما يصوموش، ما يصوموش، طالقين حوايجهم هكذا، مهبطين ستراو وطالعين سليبات. اذا هذا كاين كاع اللي داير البوفا. شنو كدير البوفا؟ شنو؟ البوفا خويا. الا كليتي البوفا او لا شربتيها ولا ما عرفتش شميتيها، شنو كيوقع؟ هي كتسخن، هي كتسخن. كلشي، كلشي. هي كتسخن، تتبغي تمارس. علاش يديروها؟ والبنت اللي كتكون تتحشم وكتخاف من هادشي ديال المارس، يعني تيعطيها لهذاك البزناس ولا داك الدري صاحبو، ولا تيحرش عليها شي صاحبتها، كتجبدها، كتعجبها باش تجيب لهم الفلوس. هي راه ما تقدرش تخدم، تخرج لك على وظيفتك، تولي معك خصك فلوسها في البلاصة. هي ماشي بحال الجوانات. اما كثار الجوانات مازال تيبلجوك ولا كتبقى مضبا ومبرد، فهمتيني؟ الجوانات تيسهيوك وكذا، هي ما كتسهيكش، هي بالعكس تتخليك تكونسونطرا مع داك الفيلم اللي انت واش مراهق على شي بنت، تبقى مكونسونطري على ديك البنت كي دير تجيبها. تقدر دير جريمة انت بلا ما جريمة باش تجيبها لا ما بغاتش. هذه هي. تخطفها وهي قاصره. لان هذا هو المجتمع ديالنا. شفنا، لان شفنا في المجتمع ديالنا بعض كاينه ظاهره خطيرة هي الاغتصاب ديال القاصرين، اللي كلشي تيعرف الجرم، هذا الجرم بانه جناية وبانه حشومه، ولينا كنشوفوه في ارض الواقع، ولينا كنشوفوا الاختطاف ديال القاصرين، ولينا تنشوفوا هروب القاصرات والقاصرين لولادهم يوميا. القناة شوف تيفي كتوصل بالعشرات ديال هاد الحالات ديال الاختفاء. فكل واحد انه يستافد من بابا علي. علاش قال لك سلم جرب وما تسالش الطبيب؟ بابا احمد عاشر اهل الجوانات والقرقوبي وماحيه والسبسي، وها هو يقول بان مشى لطنجه وعاشر هادو ديال البوفا، وجا كيجري باش يقول يا عالم نديروا يد في يد كمجتمع مدني، كسلطات، كبوليس، كاباء، كامهات. شوف الله يرضي عليك، ماشي البرقاق هو اللي تيقول البوليسي راه تيبيع البوفا، البرقاق هو اللي تيدي شي سر ديالك انت. وتيضروا الراس انها باش، ولكن باش توصل الخبار ديال راه مول البوفه راه غادي تعتق اختك، تعتق امك. لان سمع بابا علي اش قال، بابا احمد. بابا علي، بابا احمد اش قال؟ بابا احمد في الكواليس قلتي لي ان الا استعمل شي واحد البوفه وسخن جنسيا غادي يحترم امه. بكل صراحة هضر معايا. لا غاب ما يحترمش امه، لان هي كتغيب، يغتصبها. لان هي اكثر من القرقوبي تيغيب. تيقول انا واحد 4 سوايع ما فين كنت عايش، ما عرفت حتى تيفيق الصباح فين كنت انا ما نعرف. مو كتبان له هي صاحبته. كنا دوزنا ذاك البرنامج ديال هذاك اللي كان تيغتصب مو هنا في مكناس، وحيت تيضربها هو تيغتصبها تيقول لها قولي لي الحبيبه. قولي لي الحبيبه. كان تيضرب مو، هذه راه دوزها الزميل منير. عطاو 20. قناة شوف تيفي، وهذا راه مشى ب 20 عام. شنو وقع لهذا؟ هذا انه ربما استعمل هذا البوفه لانه هو حيت تيكون ما محشش ما كامي ما والو، هذاك الزين اللي راه مربوط فيها او لا تيبغيها او لا بهذا الكلام العامي ما عندوش الجهد باش انه يوصل لها. اش دار؟ تيتقرقب باش عاد تيمشي عندها، باش عاد تتوقف تتخلع منه، باش كيقول لها جي كتخلع منه. وهنا هو تيلقى هذاك الشيء اللي كان حيت تيضرب هاد البوفه تيلقى الصاحبة ما كايناش، وهي بزاف عليه مسكين باش يوصلها، لان هي راه باباها وماماها هو مقرد. اش كيدير؟ الا استعمل البوفه هنا، حيت الا وصل للدار كيشوف فمو ويبدا يشوف وكتخيل له بانها صاحبته، وهنا تيتم الاغتصاب ديال الامهات. هذه وقعت هنا في مكناس ديال هذاك اللي دخل اغتصاب امه. فوزين السيما. جرها فوزين السيما ومهبطها للغابه وتيقول لها هبطها للواد وتيغتصبها وتيقول لها قولي لي الحبيبه، لان هو كان ضرب هذا البوفه كتبان له بانه كان تيعذب صاحبته اللي كانت عذباته، في حين انها هي مو. شتي فين وصلنا؟ اذا نديروا يد في يد، وهذا ماشي موضوع التفاهة، هذا موضوع ديال تجربه ديال شباب من بعد واحد التجربة اللي عرفوها خاطئه وتابوا وداروا وليداتهم، واليوم جاو يقولوا مكانسه وتنفتخروا. بغينا نقولوا شي حاجة على هذا البوفه. تفضل. خوتي راه بحال كتدخل واحد ال cancer للذات ديالك. هاد البوفه هادي راه تعجبك من بعد 6 شهور راه كتضعاف. هي راه خصك تكون واكل عاد يمكن لك تضربها، بلا ما تيكونش واكل كطيح له واحد. الا ضربتي 4 د النطرات منها كطيح لك واحد نص كيلو ديال اللحم. الا ضربتيها 6 شهور هكا الله والباقي الله. هي كتوسخ لك الدماغ، كتخليك تربي الشعكاكه، الضفر، الوسخ. ان عينيك هي فلوسها، ان عجباتك هذيك التبويقه ديالك، الغيبوبه اللي غايب انت راه خطر اخوتي. هاد تولي ضرورية يوميا. ضروريه، وهي كتجمد المخ، كتخليك م concentré عليها باش تخليك تفكر ودير شي روتين اخر والو، حيت هي تخلطاتك مع الدم. ولا بغيتي تبعد منها ما هي وما لونها اخوتي، هي راه كتلحق وتا المستودعات ديالها ما كاينينش. نتمناو الجمعيات ما تقيش ولدي، يقويو هاد المستودعات باش يداويو هاد الدراري، فهمتيني؟ يديروا المراكز. المراكز كاينين في الشمال، لان هاد البلية كانت في الشمال، كانت في طنجه، تطوان. اخوتي خواتاتي العزاز، لحقتي الطبيب راك ضعتي. الا ما كانش عندك عائلتك ووقفوا معاك بالفانيد وبالدواء على يد الطبيب، وخصك تبقى دير ال dialyse، يصفيو لك هذاك الدم اللي توسخ بالبوفه ويزرعوا لك دم اخر ويتبعوا معاك الحصة لا صفيتي، فهمتيني؟ هو تلحق هذه المرحلة ديال ال dialyse، بحال ال dialyse انها كتصفي، خصهم يحيدوا لك داك الدم الموسخ ويلصقوا لك الدم اخر. هادشي اللي كان في طنجه. كيدير الاب انه يعرف ولده تيضرب البوفه؟ كيدير شرح لهم. ما يبقاش ياكل معاهم بزاف، هي كتسقم، كتبقى فوق ضربتيها هي فين كتاكل قبل ما صلاح. دابا في العشية خصك تاكل حتى العشيه. خوتي خواتاتي، البوفه ما تخليكش تقبل هضره والديك، خصها تكون هي واخا يسخرك باك ما تبقاش تسمع له ولا امك، تبقى تمشي لها هي وتسمع في السخره. دابا هاد البنات كي يديروا يغتصبوا، ها وحده في كازا 17 عام، الام شحال قدها تحضيها، كتمشي تشتغل الله اعلم امها كتقول لك راه بنتي في المدرسة جروها. دابا ما عرفتش بنتها شكون اللي اغتصبها، من قلبات في الفيسبوك بقات مع دوك صحاب البوفه. اذا تمشي للامن ويجبدوا من الفيسبوك هادوك خياتي ويديروا لا لاضيين، ما عرفتش شكون ضربها. شوف البنت دابا فين وصلات. البنت كانت دريويشه tranquille، وني من ضربات البوفه تتسخنها، هي خصها تقلب على اللي مارس معاها بلا شعور اخوتي، كيما الدري كيما البنت. هادشي راه تنقول لكم بالتجربه، انا راه في طنجه كانوا تيبقاو فيا كيتقطعوا. الماء ما يقدرش يمشي يجيبو من تيكون مقطوع اخوتي، تيتعوج الانسان كل الطريقة باش يضربها. كاين اللي كاع ما تيبغي التبويقه ديالها بالسرعه، كاين اللي كيدير لها بحال الهيروين، تيديرها في ال piqûre يذوبها ويجر داك الماء ويزرعو في العرق ديالو. انتحار انتحار، فهمتي؟ وتيتجمد المخ، كيتجمد الدم، خصكم تعرفوها. ولا بغيتي تطلق بالليل خصك تسخن الماء طايب وما تميلونجيش، خويا بحال كتجبد اللحم من الفريغو، عاد تطلق شوية عاد تنعس وما كتنعس.